Coucou les filles, j'espère que la Raya, Inch'Allah, تكونوا en bonne santé ou توما ou la famille تاعكم. اليوم جبت لكم une nouvelle vidéo كيما شفتوا في le titre, c'est mes derniers achats cosmétiques. في هاد les achats اللي درتهم تاع les produits cosmétiques كاين des produits اللي j'ai l'habitude نستعملهم ما غاديش نهضر عليهم بزاف وكاين des produits اللي c'est nouveau pour moi, c'est des marques اللي jamais شريتهم و jamais استعملتهم. Alors نبدا la vidéo نوريكم les produits اللي شريتهم وان شاء الله تعجبكم la vidéo. نبدا لكم بهاد لي برودوي لي في سي ديودورون سموه نيفر de la marque c'est-à-dire عند la maison parfum ورود. Normalement c'est une marque algérienne و le prix ماشي تاش لي فيه غالي شي تاع 150 دينار 15000 و il est sans alcool. هذا ما كان il n'est pas sans paraben, il est seulement sans alcool ويقعد 48 heures. هذا هو وريحته شابه عجبتني شابه ريحته شميته ديجا وعجبني و اسكو هي ديسپونيبل بارتو جو سي با مي انايا المغازان اللي لقيت عنده سي ان مغازان في لا باستي دخلت نشري دي تروك ولقيتها عنده وشريته. لا لاك فينوس ديجا هضرتكم عليها لي في قلت لكم بلي نبغيها بزاف هاد لا لاك وتعجبني بزاف هاد لا لاك تاع لا مارك فينوس. لو بري تاعها ماشي غالي, لو بري تاعها شريتها 150 دينار و الفيكس بيان حاجه مليحه وتعجبني قطريه ماشي لا لاك قد ما تعجبني لودور تاع لا لاك تعجبني هي مليحه مي لودور تاعها صدق يقعد شعرك فيه ريحه شابه بزاف ونكونسيها لكم لي في انا نديرها ماشي من ندير لي شيلون ميم كوافي شعري هكا نبغي تقعد فيه ريحه شابه ما تكثريش ديري غير شويه ولا يقعد فيه في شعرك سدر لي شيفو تاعك يقعدوا فيهم هكا سورتو مي يكونوا بيان كوافي تو يقعد فيهم سدر ريحه شابه بزاف. هذا بور لا لاك تاع فينوس وهذه جو بونس لا 4 ولا 5 لا لاك اللي نشريها من لا مارك فينوس. هذا سي لا بروميير فوا نشريه كريم سولير تاع لا مارك كورين دو فام pour enfants دايرينها ولا 50 SPF 50. C'est un lait protecteur visage et corps pour les enfants هم دايرين كيتس. كان عندها نيفيا وكملها وقلت نبدل وشيت هذا شيته لو بري مالوروزمون قلعته مي شيته 1300 دينار. La quantité fait voilà 125 هذه vu qu'أنا بدينا بحر روطار c'est-à-dire غادي يقعد لها même pour l'année prochaine mais pour c'est-à-dire pour 2 mois 3 mois تاع الصيف يشد هذا 3 mois pour les enfants. En plus غادي ندير لها لو كور اي لو فيزاج c'est-à-dire à chaque fois تدخل تعوم تخرج ندير لها chaque fois تدخل تعوم تخرج ندير لها باش يقعد لها c'est-à-dire هما دايرين il est résistant l'eau هيا كاتبينها hydrate et résistant l'eau مي انايا جو بريفير à chaque fois مي تدخل تعوم وتخرج ندير لها وريحتها شابه عجبتني ريحتها شميتها ريحتها شابه. Après ما باليش اسكو il est bien parce que كورين دو فام جامي استعملت هادو لي كريم سولير تاعهم ومن بعد نقول لكم في الانستغرام اللي فيه الى فريمون عجبني نديها بحال باسكو مازال درتها البحر هاد الخطره غادي عاد نديها الى عجبني فريمون نقول لكم عليه. بارابور لو بري تاعه il est bien parce que 1300 بارابور الاخرين لحقوا حتى ل 2500 ولا 3000 دينار quand même il est pas cher par rapport les autres marques. Toujours من كورين دو فام شريت هاد لو سبراي c'est une crème solaire sous forme de spray. هي à la fois elle protège et accélère le bronzage. J'ai à base de monoï la fleur de monoï انا نبغيها بزاف quel que soit في les gels douche ولا في les déodorants ولا اي حاجه مخدومه بلا فلور دو مونوي نبغيها ولا كونتيتي فيه 150 مليلتر ولو بري تاعها شريته 1100 دينار شريته عند ماغازان في لا باستي. وبغيت نقول لكم حاجه الاس بي اف صحه 30 بغيت نقول حاجه قعدت نقرا هنايا جو سي با اسكو سي كوميرسيال ولا سي فري مي دايرلك يفالي لا كونتيتي اللي ديريها في لو كور تاعك وفي لو فيزاج كاع لا كونتيتي توتال اللي ديريها يدير ليكيفالون تاع 7 كويار كافي باش تبروتيجي بيان لا بو تاعك يدير لك 7 كويار ليكيفالون تاع 7 كويار كافي قالك سينو لو كتنقصي ما غاديش بروتيجي لك بيان لا بو. هذه غير اون انفورماسيون دو بليس بغيت نقولها لكم لي في وكيما قلت لكم لو بري تاعها سي 1100 دينار و سي لا بروميير فوا اللي نشري لا كورين دو فام. وي ماما هذه لا بروم دو لا مارك فرفشه شريتها مع الماغازان إليا شوب. كاين بليزيور c'est-à-dire بروم كاين بليزيور كاين
جو بونس 4 و 5 وانا عجبتني هذه مايا برانسيس. لو بري تاعها شريته 900 دينار و لا كونتيتي فيها 250 جو بونس راها تبان هاهي 250 مليلتر. وقلت لكم شريتها من عند ماغازا إليا شوب وريحتها شابه عجبتني باغمي لي بروم تاع فرفاشه هذه اللي عجبتني بزاف بزاف عجبتني وريحتها تقعد. درتها الصباح سيتها تبدا في المغازان سيتها الصباح عندهم وقعدت حتى العشيه هي فيا ريحه جايه خفيفه تاع الصيف شابه. وانا في الصيف نبغي ندير بزاف لي بروم سورتو من نخرج من لا دوش سورتو من نكون في لابلاج نبغي ندير بزاف لي بروم. شريت لي في شامبوان اي ابري شامبوان لا مارك ابو سعد بور لي شيفو سيك. نوريكم هكا بور لي شيفو سيك تري سيكمون كاتبين اي كاسونت. وهذا تاني بور لي شيفو سيك وفريمون مازال ما سيته مازال ما استعملتش بزاف سيته كون سول فوا. هذا بلوي دارغون وهذا سون سولفات ماشي تاعه باسكو ما لقيتش تاعه ما لقيتش لابري شامبوان تاع الشامبوان لوي دارغون لقيت هنايا ابري شامبوان توجور ابو سعد مي ابري شامبوان سون سولفات مي غسلت به اون فوا وما عجبنيش ماشي ما عجبنيش جو تروف با بلي كاين حاجه هكا حسيتها بلي مليحه في شعري ولا مي شعري حسيت بلي بيان ولا ابري جو سي با اللي نطول فيه غادي نغسل به او موا ان موا ونشوف مي ما باليش بات لي بلي ماشي مليح وابري ما باليش. لو بري تاع الشامبوان شريته 300 دينار ولو بري تاع لابري شامبوان شريته 500 دينار. بيان سور لي في الى عاود زعما بان لي بيان غسلت به بليزيور فوا وبان لي بيان نقول لكم في الانستغرام توجور قلت لكم لي في انايا حاجه تعجبني ولا ما تعجبنيش في الانستغرام تبعوني نقول لكم. شريت هذا لويل كابيلير تاع لا مارك كاريسونس ا باز دو كاريتي. عندهم بليزيور عندهم كاريتي عندهم اموند عندهم ارغون جو بونس مانيش غلطه وعندهم نوات كوكو. المهم عندهم بليزيور وعندهم غران فورما بتي فورما. انا شريت بتي فورما تاع 60 مليلتر ما بغيتش شي غران فورما قلت نسيهم كاع ونشوف لي يعجبني بزاف ونقعد عليه. ولو بري تاعها ماشي غالي. لا مارك كاريسونس سي اون مارك الجيريان لي برودوي تاعها ماشي غاليين وملاح. هذا لو دوزيام برودوي راني شري لا مارك كاريسونس. شريت الاول ان سبراي كوافون وعجبني بزاف بور ليسي لي شوفو وهذا لو دوزيام برودوي. وبيان سور لي في اللي عجبني ونقول لكم في الانستغرام اللي عجبني وقلت لكم لي بري تاعها ماشي غالي 100 دينار 10000. من لا مارك فينوس شريت هاد ليكران سولير. هاد ليكران سولير جو بونس لي نوفو باسكو افون كان عندهم ليكران سولير نورمال زادوا العام داروا ليكران سولير تانتي بور هايا بور بروتيكسيون اكستريم بور تري سونسيبل. انا توجور نشري اس بي اف 60 مش سي با اسكو اس بي اف 40 ثاني تانتي ما باليش مي انا اللي شفتها كاين 60 وانا بروحي ندير 60 ودايرين سون بارابين. ندوك نوريكم لي في ولو بري تاعها 300 دينار. شريتها 30000 توجور فينوس دي برودوي لي ملاح وماشي غاليين. ندير لكم شويه هكا تشوفوا كي جايه تعطيك ليفي بون مين بان وجهك بيان. تدير انا مي نديرها في الفيزاج تاعي ما نديرش اون سو مومون ماني ندير والو نديرها غير هي ومن بعد نديرها بودغ ليبر وتجي بيان في وجهي وما يبانش هكا وجهك باغ اكزومبل كي دايره حاجه هكا ترو او كونترير تبان عندك وجهك ماكش دايره صدق عندها ليفي ناتوريل وبون مين. هذه هي اللي في انا عجبتني بزاف ودايوغ غادي نزيد نشريو منها باسكو هذه غادي نكملها. ليكران سولير نورمالمون ندير ماشي غير خطره يدير 2 فوا بار جور يدير الصباح ويدير العشيه. انا نديرها 2 فوا بار جور. هذه بور فينوس وقلت لكم لي بري تاعها 300 دينار. تاني بور ما في شيت هذا الشامبوان غارني اوترادو اللي قلت لكم اللي عجبني كان عندي ديجا اختي شراته لبنتي مي كنا اون فرانس وعجبني بزاف. ومين جيت هنايا صدق لاني باسي مين جيت هنايا ما لقيتهش في لي ماغازان مي هاد الخطره جابوه وكاين واحد في الكومونتير قال لي عليه قال لي راه كاين ديسپونيبل في لي ماغازان في مارشي ميشلي وسي فري لقيته. لو بري تاعه سي 480 دينار 48000 ولقيت غير هذا كاين بليزيور مي لقيت غير تاع لا سوريس امون دوس قلت معليش. المهم الي بيان سي ان 2 en 1 شامبوان اي ابري شامبوان. وانايا بنتي هو اللي خرج عليها بيان في لي شامبوان. درت لها شعب شامبوان ما خرج عليها هذا هو السول اللي خرج عليها.
لي في بقاو لي دو برودوي ونكمل لكم لا فيديو. بقى هذا جيل دوش لا مارك فينوس اللي انايا جادور. هذا جيل دوش نبغيهم بزاف في الصيف نستعملهم بزاف فيو نستعمل بزاف لي جيل دوش في الصيف. جو كونسوم بوكو لي جيل دوش في الصيف. وبالك كيما هذا ما يقعدش ما با اي سيمين. هذا اذا لوفلي يعجبني تاني. فيه داخل في الجيل دوش داخل سيدير الداخل لو برودوي داخل فيه دي كور. هذه حاجه شابه دايرين سبيسيال امور هكا. ولو بري تاعه هنا نشريه 100 دينار 10000 مي كاين يبيعوا بلو شير سيدير لو بري تاعه نورمالمون تلقايه 100 دينار. ولا كونتيتي نورمالمون فيه 250 ولا 240 نوريكم 240 هي 240. انا هذا يشد لي ماكسيموم اون سيمين فيو كو الصيف ندوشو بزاف دو فوا نحكو حتى 3 فوا باغ جور ما يقعدليش. جو كونسوم بوكو. هذا بور الجيل دوش تاع فينوس. والديرني برودوي اللي بغيت نوريكم هذه لا تاني غازوار جيلات فينوس تاني. هذه مليحه بزاف. هذه جيلات فينوس انايا نستعملها بزاف سورتو بور لي في اللي يحوسوا على غازوار تكون مليحه فيها 3 لام وطراسي بيان سادير بور لي جون. انا نستعملها بزاف بور لي جون سورتو الصيف. شي تلبسي لي روب اي تو تبغي تو طون لي جون تكونوا تاعك بيان. وهذه انايا سانسيرمون نخدم بيها. كاين اللي يدير لي سادير يدير لاليرجي هكا يدير لي جوغ هكا الحب. هذه من ندير بها لابو تاعي تقعد بيان وما نقعدش ابري سادير ابري سادير دوزيام جور سادير هاني رازي نورمال لو دوزيام جور كاين دي غازوار اللي يديروا لي لاليرجي نقعد نحك ويخرجوا لي هكا حاجه لي بوطون حمرين. مي هذه لا فيريتي اشاك فوا نستعملها تعجبني. ولو بري تاعها شريتها 200 دينار. ابري كل واحد البري تاعها كيتلقاها بلوس كيتلقاها موان. مي انا جينيرالمون نشريها اونتر 150 دينار اي 200 دينار. هذه خاطر شريتها 200 كل ماغازان مش يبيعها. وهذو هما لي برودوي اللي في. ان شاء الله تكون عجبتكم لا فيديو. ان شاء الله تاني نكون ما طولتش عليكم. وكما قلت لكم لي في اي حاجه جديده شريتها وغادي نجي يوتيزيها ونقول لكم الا عجبتني ولا لا. في الانستغرام تبعوني دوك نحط لكم سدير لو لين تاعي في الانستغرام. وهذا ما كان لي فيه. وما تنساوش لي فيديو لي جام وديروا لي كومونتير وقولوا صح لي نتوما تاني استعملتوهم في هاد لي برودوي اللي وريتهم لكم واللي عجبوكم قولوا لي في الكومونتير. وما تنساوش تاني بور مونكوراجي ديروا لي سيتر ابوني كليكوا على ابوني بور لي في اللي مازال ابونو عندي في لاشين تاعي. وهذا ما كان لي فيه. تهلاو في رواحكم. على بروشين. باي باي.